السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد طارق، فيديو جديد. وفيديو النهاردة هنشرح مع بعض ازاي تنزل برنامج اوبن اي في. طبعا شرح بسيط جدا، كل عليك انك تركز كويس في الخطوات اللي وراك في الفيديو. بس يا ريت قبل ما نبدأ الفيديو متنساش تحط لايك، تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات. كان معاكم أحمد طارق، مشاهدة ممتعة. طبعا النهاردة احنا مش هننزل غير برنامج اوبن اي في بس، هسيب لكم رابط الصفحة دي تحت في الديسكريبشن، تدخلوا عليها هتفتح معاكم بالشكل ده، وهي هتدوسوا على داونلود اللي موجودة هنا دي. هيبدأ معانا التنزيل على طول زي ما انتم شايفين كده. مجرد ما ينزل هنفتح التطبيق على طول، تمام، وندوس على continue. ندوس I accept the terms of this agreement، و continue برضو continue. طبعا هنا بيقولك هو مكان اللي عايز يثبت فيه البرنامج، فانت لو عايز تغيره غيره، عايز تسيبه زي ما هو سيبه، انا هسيبه زي ما هو. فبعد ما ندوس على continue بيجي لنا الرسالة دي، هندوس على yes. هينزل 20 ميجا زي ما انتم شايفين كده. البرنامج خلص، هندوس على كلمة close الموجودة هنا وهنلاقيه ظهر معانا على سطح المكتب. هنفتح البرنامج كده على طول، احنا اللعبة اللي بنعدلها دايما جي تي اي في. هندوس على ويندوز وندوس على براوز هنا ونحدد له مكان اللعبة. انت في الغالب اول ما هتفتح بص هتلاقي ايه، مثلا فالمفروض ان هو ظهر عندك بالشكل ده، لكن المفروض هو بيدور على اللعبة وبيلاقيها لوحده. ما علينا. فلو ما لقيش اللعبة ترجع على زيس بي سي، وبعد كده تروح على المكان العادي اللي انت بتحط فيه اللعبة بتاعتك. فانا موجود عندي في الدي ستيم لايبراري، ستيم ابس كومن، وده الفولدر بتاع اللعبة. لو دخلنا جوه هنلاقي اللعبة موجودة. لا احنا مش هندخل جوه الفولدر، احنا من بره كده. هنا هندوس على الفولدر، ندوس على سيلكت، بس كده انت حددت له مكان اللعبة. وكذلك مع باقي الالعاب، سواء جي تي اي اي في، جي تي اي مش عارف كاد 3 متهيألي، ريد ديد ريديمشن، كل الالعاب هتحدد مكانها بالشكل ده. هندوس بعد كده على كونتينيو، وبيقول لك هنا ما تنساش تعمل باك اب للعبة. ندوس له كونتينيو برضو. فبس زي ما انت شايف كده انت يا باشا تكون ثبت برنامج اوبن اي في. تاني حاجة هتحتاج تعملها ولازم تعملها قبل ما تركب اي مود في اللعبة، في فيديوهين موجودين في القناة. حاجات مهمة قبل تركيب اي مود، الجزء الاول والجزء التاني. هسيب لك الرابط بتاعهم فوق في علامة الاي فوق على اليمين، هيظهر لك دلوقتي. روح اتفرج عليهم ونزل الاربع ملفات او الخمس ملفات اللي فيهم، علشان ان شاء الله ما تحصلش معاك اي مشكلة ما تركب اي مود في اللعبة. فبس زي ما انتم شايفين كده لغايه هنا الفيديو يكون خلص. من الفيديو يكون عجبكم، يا ريت متنسوش تحطوا لايك، تشتركوا في القناه، وتفعلوا جرس التنبيهات. بس كان معاكم احمد طارق، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.